فالقصيدة بتقول: مانيش عارف أقول هالك ولا أسكت حبة، وكل ما أقول هقول هالك ألاقي القلب بيقول لأ. مانيش عارف أقول هالك ولا أسكت حبة، وكل ما أقول هقول هالك ألاقي القلب بيقول لأ. بحبك، بحبك موت، لكن يا مصر والله حياتنا دي حياة موت. فمش معقولة كل يومين ألاقي حبة من ولد الجثث محطوطة جوه تابوت. فمش معقولة كل يومين ألاقي حبة من ولد الجثث محطوطة جوه تابوت. أنا نفسي أقولها لك، أنا نفسي أقولها لك وأصرخ بيها كفاية سكوت، لكني يا أمي مش قادر، لكني يا أمي مش قادر أعلي صوتي في وجودك تقومي تزعلي مني. هموت في يوم مع أخواتي وقلبك مش مطمني وحاسس إنه مش راضي. وقلب الأم لو يغضب، وقلب الأم لو يغضب أنا عمري ما أكون راضي. فمش عارف أقولها لك ولا أسكت حبة، وكل ما أقول هقولها لك ألاقي القلب بيقول لأ. مانيش يائس من العيشة، أنا مش يائس، مانيش يائس من العيشة ولا العيشة تطمني. أنا شفت الخراب ودمار وشفت الورد يا أمي بيطرح شوق هيجي يتجنى بكرة. يا مصر أنا ياما غنت لك أغاني كلها بشرة، يا مصر أنا ياما غنت لك أغاني كلها بشرة، ولا البشرة دي بتجيني ولا هي راضية تسمعني. أمانة يا مصر تقول لها كفاية كلام بيوجعني، كفاية خراب، كفاية دمار، كفاية حريق، وأنا وحدي اللي عايش فيكي يا مصر غريق، غريق فيكي يا مصر يلي زي البحر يوم هادي و20,000 يوم هادر. حاولت أعوم حسب موجك لكني بجد مش قادر. غريق فيكي يا مصر يلي زي البحر يوم هادي و20,000 يوم هادر. حاولت أعوم حسب موجك لكني بجد مش قادر ومش عارف، ومش عارف أقولها لك ولا أسكت حبة، وكل ما أقول هقولها لك ألاقي القلب بيقول لأ. مش عارفه اشكرك ازاي يا محمد، الحقيقه شيء رائع.